السلام عليكم خاوتنا متتبعين Auto China DZ او متتبعين عمكم محمد. عمكم محمد اليوم جاب لكم السيارة الغنية عن التعريف، الا وهي MG 5 بمواصفات عالمية. خوتي، سيارة ما شاء الله بكل المواصفات الدولية. خوتي، فيها pneus par 16. خوتي، فيها ثلاث انواع، فيها luxury و premium flagship edition. خوتي، هذه السيارة والله يعني ما شاء الله، لانها سيارة جد اقتصادية من ناحية السعر ومن ناحية المشية ثاني. خوتي، la consommation تاع l'essence، فيها موتور 1.5 DVVT. خوتي، فيها version boîte auto، boîte manuelle، وفيها boîte auto plus le toit. خوتي، سيارة فيها les options، هاد les options كان جات في سيارة أوروبية تخلص عليهم بزيادة. خوتي، هذه السيارة تاني فيها trois versions. باش نقول لكم خوتي، اللي عنده اي استفسار او اي شيء رانا هنايا، وكالعادة عمكم محمد يجيب لكم اي معلومة فيما يخص استيراد السيارات من الصين. خوتي، لاي شيء او اي استفسار او اي طلبية ممكن انكم تتصلوا بنا على الرقم اللي راهو في اسفل الشاشه. في اي وقت تقدروا تتصلوا بنا ونزيدوا نعطيكم اي معلومة في خصوص السيارة هذه. وبارك الله فيكم، وشعارنا toujours خلي الزوالي يركب. احنا الزوالي يركب والمرفه يركب واللي ما عندوش يركب واللي عنده يركب، وشنو اللي عنده زيادة شويه، c'est tout à fait. ربي يحفظكم خوتي، الى الملتقى ان شاء الله، وربي يحفظكم وربي يجازيكم وشكرا لكم. السلام عليكم.